100 جنيه ده بيع يا النهارده ب 200 جنيه بيع تمن نص ايجاره في اي مكان بره هحل لكم كل المحافظات ب 200 جنيه وبس يا جماعه 100 جنيه ده النهارده معانا ب 200 فيات النهارده على 300 جنيه بيع 200 جنيه برده شبكه يا جماعه 100 جنيه بيع وهيتشحل لكم كام ب 200 جنيه كل اللي انتوا شايفين عليها لانها قمر لا عليكم لايك وشير للفيديو 100 جنيه كل ده بيع شكله حلو قوي استنى زفاف كامل يا جماعه لان بيع وشحن محافظات بيع وهيتشحن لكم كل لكم ارقام للتواصل طول عرض الفيديو على الشاشه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد ازيك يا استاذ سمير الله يخليك يا استاذ فيديو النهارده هيكون للزفاف والخطوبه تمام وعندنا شويه سواريات برده عاليه تمام هنبدا بيه معانا بصوا اللي جاي ده النهارده بكام ب 500 جنيه ده بيع يا جماعه النهارده على 500 جنيه حلو قوي عندنا تشكيل ب 500 حلو جدا كملوا الفيديو للاخر العروض النهارده ببلاش يا جماعه بص بص ده اللون اللي هو اللي مدي البيبسي يا جماعه برده بصوا الجمال ده ده حلو قوي برده ده معانا النهارده برده ب 500 جنيه بيع وهيتشحن لكم كل المحافظات الصدر بتاعه شكله حلو جدا برده من ورا زي ما انتم شايفين حلو جدا كل ده النهارده ب 500 جنيه تسلم ايدك تمام الوان كتير عندنا الوان زي ما انت عايزها بس القطعه دي قطعه غاليه جدا والله دي حلوه قوي ما تغلاش على المشاهدين وحضراتكم على المتابعين يا جماعه بصوا بصوا الجمال ده دي برده بكام؟ 500 جنيه بصوا الشغل بتاعها كل ده معانا النهارده ب 500 جنيه بيع سلك يا استاذه تمام دي من غير سلك بس هركب لها السلك يبقى زي ده اه تبقى كبيره زي كده خطوبه عايزاها كبيره زي دي ماشي عايزاها عادي زي كده ماشي ودي برده النهارده معانا خدوا سكرينات كل ده ب 500 تمام تسلم ايدك كل ده النهارده معانا على 500 الشغل كله بجد تحفه زي ما انتم شايفين الوان واشكال منها بص بص الكافيه ده برده ده حلو قوي برده ده النهارده برده على 500 جنيه دي غير المره اللي فاتت خالص تمام كل ده ب 500 جنيه بيع وهيتشحن لكم كل المحافظات شكله حلو قوي ده شغل فوم يا جماعه كده بصوا ده كافيه حاجه ثانيه خالص يعني بصوا الجمال تمام كل ده النهارده ب 500 جنيه بيع وهيتشحن لكم يا جماعه محافظات بنفس السعر تمام اهو يا فندم بصوا اللي جاي انا عارفه الحاجات تقيله فاعذروا استاذ سمير كل ده النهارده ب 500 جنيه بيع يا جماعه وشحن محافظات بالوانه الشغل من هنا بصوا ده هاند ميد ده حلو قوي ده النهارده ب 500 يا بلاش ده برده نفس الكلام ب 500 يا فندم ده برده معانا النهارده ب 500 جنيه كل اللي انتم شايفينه ده على 500 جنيه بيع وهيتشحن لكم بالقطعه كل المحافظات يا جماعه تسلم ايدك تمام اللي جاي دي حلوه قوي دي حلوه قوي ايوه حلو اعذرونا على الاصوات بصوا كده بصوا برده دي ب 500 ده شغل زيركون ده زيركون كله يا جماعه النهارده على 500 جنيه وهيتشحن لكم كل المحافظات بالقطعه بالله عليكم لايك وشير للفيديو يعني عماله افكركم كل شويه باللايك والشير بصوا الجمال ده اه وش اهو يا جماعه ده كل شغله فوم زي ما انتم شايفين على 500 جنيه تمام اشترينا وركزي فيها تمام عشان نقدر نبعت حلو قوي تسلم ايدك تمام بص اللي جاي ده كل ده معانا النهارده ب 500 كل دي كمهات يا جماعه الكم بومبيه كده نف اللي هو البالونه ده زي ما بيقول كل ده النهارده معانا على 500 جنيه بيبقى حاجه كبيره بيبقى كبير قوي تمام الخياطه موجوده وعندنا الشغل والسلك موجود بتاعه برده يا استاذ حمو نعم السلك موجود يا استاذ سمير موجود يا فندم تمام عشان المكان ضيق بس ما فيش مكان يحطوا كل ده بصوا ده شغل الزيركون اهو برده يا جماعه على 500 تسلم ايدك تمام ورينا الصدر بس عشان مش باين تمام ده حلو قوي ده برده تحفه ده معلش انا عارفه الشغل تقيل قوي كل ده النهارده ب 500 يا جماعه تسلم ايدك على 500 جنيه تمام بصوا برده يا جماعه عايز اقول لك ده فخامه معلش هترفعوا لنا ناخد سكرين احنا بقى بصوا انا بس دي رافع الاذان وارجع لكم تاني رجعنا لكم بعد الاذان وده النهارده معانا كام برده يا استاذ سمير ده برده ب 500 جنيه كل ده بيع ب 500 جنيه وشحن كل المحافظات يا جماعه على 500 جنيه الشغل فوم قمر يا جماعه شكله حلو قوي على 500 وده برده سيلفر اهو بس موديل تاني بصوا كده 500 جنيه برده يا جماعه الشغل مختلف خالص وكل ده معانا النهارده هتاخدوه ب 500 جنيه بيع وشحن محافظات يا جماعه تسلم ايدك تمام بصوا بصوا ده هاند ميد لسه جاي لنا حالا انا بس هقرب لكم التفاصيل بتاعته تشوفوها بصوا الجمال ده النهارده كام يا استاذ سمير؟ بصوا كده الجمال ده النهارده هتاخدوه ب 1000 جنيه بيع وشحن محافظات شكله تحفه ومن هنا كل شغله هاند ميد يا جماعه حاجه فخامه كده النهارده على 1000 جنيه زي ما انتم شايفين تسلم ايدك ده ب 20 30000 جنيه في عباس العقاد جديد تاخدوه كده يا جماعه الشغل بتاعه بصوا تحفه تحفه النهارده خشوا شوفوا هاند ميد بكام تمام بصوا الديل بتاعه يا جماعه اعذرونا الشغل تقيل قوي
حلو جدا جدا أهو. كل ده النهارده معانا على 1000 جنيه بيع. 1000 جنيه بيع يعني تمام، مفيش كلام. احنا عندنا الزفاف اصلا بيبدا من كام يا استاذ سمير؟ الزفاف عندنا من كام؟ عندي من اول 200 جنيه. من اول 200 جنيه زفاف. انا عايز قطعه دخله ب 200 جنيه هجيب لك، تمام، هجيب لك على حسب فلوسك هجيب لك. كل واحد على قد امكانياته هياخد مننا هي برضه فستان. الحمد لله الحمد لله. بص شغل هاند ميد برضه على الستر اهو. بصوا ده برضه شغل هاند ميد، انا عايز اقرب لكم بس الشغل حرام يتظلم ما يبانش. بصوا ثانيه واحده يا استاذ كده سامي. كل ده النهارده معانا يا جماعه على 1000 جنيه وشحن محافظات، شكله تحفه ب 1000 جنيه بس يا جماعه، مش ثمن نص ايجاره في اي مكان بره ب 1000 جنيه. وطرحه هديه يا استاذ. وطرحه هديه. وطرحه هديه من اتليه حمو سمير. تمام، هتاخده على الفستان ده طرحه هديه كمان. ايه الجمال ده؟ الشغل انا عايز اقول لك الديل ورا يعمل فستان تاني اهو يا فندم، يعني الديل بتاعه يعمل فستان تاني. كل ده النهارده معانا على 1000 جنيه يا جماعه. تسلم ايدك. تمام، بص ده لولي بقى، ده شغل اللولي اللي هو الغالي ده لولي يا جماعه. بص انا هقرب لكم برده من الصدر تشوفوه. بصوا الجمال. انا عايز اقول لك لا واخد كتفتين كده شكله حلو قوي. ده النهارده شغل عالي قوي النهارده على 1000 جنيه يا جماعه بيع، وهيتشحن لكم كل المحافظات بنفس السعر كده ب 1000 جنيه. قطعة واحدة. تمام، من اول قطعة. تسلم ايدك. الجملة ما فيهاش كلام في الشغل ده يا فندم، انا اسف. يعني الجملة ما نفس سعر ال نفس السعر الايجار ده. تمام يا فندم، الحتة من دي غالية. تمام، تسلم ايدك. تمام، بناخدها النهارده ب 1000 جنيه وشغل هاند ميد برضه. بصوا الجمال. انا بس هقرب لكم تشوفوه برضه. بص اللولي الكبس اهو يا فندم. بصوا الجمال ده النهارده. فستان عظمه شياكه هتاخدوه ب 1000 جنيه وبس بيع من عند اتليه حمو سمير. بيركب له يا جماعه السلك ويبقى فستان عروسه قمر. تسلم ايدك. تمام، حلو قوي، هتاخدوه بيع يعني حاجه هتبقى عندكم على طول. اه ده بقى يا فندم، هو برضه واحد كمان اهو. تمام، برضه 1000. ده بصوا الظهر قد ايه، ده يعمل فستان تاني. كل ده معانا النهارده على 1000 جنيه. بصوا استنى لنا بقى ناخد عليه سكرين. ده ايه الجمال ده؟ ده النهارده ب 1000 جنيه فستان زفاف كامل يا جماعه على 1000 جنيه. ده ببلاش. تسلم ايدك يا استاذ سمير. بصوا الجمال، حلو قوي قوي. الشغل ده هاند ميد على 1000 جنيه. انا عندي شغل كتير يا استاذه. تمام، 500 و200 و300 على حسب اي حجم عايز، بس عشان انا الوقت عشان وقت الفيديو يا جماعه. تمام، تسلم ايدك. بصوا هنيجي برده معانا. ايه الجمال ده؟ كام النهارده؟ 900 جنيه. ده النهارده ب 900 جنيه. ده بيع يا جماعه النهارده على 900. تمام، ده جديد كله على 900 جنيه زي ما انتم شايفين. ده ب 900 جنيه ما تلبسش يا جماعه. تسلم ايدك. تمام، على 900 اشكال والوان يا جماعه. بصوا اللي جاي ده برده، دي رسمه ثانيه. كل ده برده ب 900. الكم بتاعه يا جماعه كده اسباني على 900. حلو قوي، تسلم ايدك. ده ما تلبسش برده على 900 جنيه. ده مرميه شويه يعني طويل ورا ومظبوط قدام. بص الوش بتاعه حلو قوي، ده برده ب 900 جنيه. تمام، واخد لونين ترتر كده فاتح في غامق، كله ب 900. والله معايا حد يعرف يصنع المصنع. تمام، النهارده ب 900. كل دي تصفيات اهو. بصوا الجمال، كل دي تصفيات النهارده على 900 جنيه وبس يا جماعه. الاسودات الاسمر يا جماعه على 900 جنيه. الاسود تحفه في السواري على فكره. كل ده النهارده معانا ب 900 جنيه. تسلم ايدك. تمام، اللون البيبسي برده وجماله يا جماعه، برده مرميه من ورا شويه. بصوا كل ده معانا النهارده على 900 جنيه. تمام، حلو قوي، ب 900 برده. تمام، خدوا سكرينات يا جماعه على اي موديل انتوا عايزينه وابعتوا على طول. 900 جنيه برده اهو. بصوا ده برده معانا النهارده ب 900 جنيه بيع. تسلم ايدك، حلو قوي على 900. 900 جنيه. بصوا اللي جاي برده، الكشميرات عندك فيها تشكيل حلو قوي. ايوه يا فندم، في الكشمير يا جماعه. كل ده النهارده ب 900. تسلم ايدك. تمام، بصوا اللون ده برده حلو قوي. كل ده النهارده معانا ب 900 جنيه بيرفع لنا القطعه دي. معلش بص خدوا سكرين عليها لانها قمر شياكه كده. 900 جنيه. تسلم ايديك. تمام، حلو قوي يا استاذ سمير. بص اللي جاي ده برده، اللون القافيه برده، ده قافيه ميدل ذهبي على 900 جنيه. تسلم ايدك. تمام، عايزين نقول بس اللي ما معهوش امكانيات بقى ياخد حاجه ب 1000. تمام، هنسيبه؟ لا طبعا، لا مش هنسيبه طبعا. هنراضيه برضه، وحاجه حلوه والله العظيم فخامه. انا بس عايزه اوريها لكم. ده النهارده هنبيعه بكام؟ ب 200 جنيه. ب 200 جنيه. ده فستان يا جماعه اهو، زفاف ب 200 جنيه. بصوا من هنا والله شغله حلو، يركب له سلك برضه يبقى تحفه. لو عايز على 200 هتدينا السلك برضه على 200 جنيه. حلو قوي. والشبكه حد عايز حتى الوان برضه، شبكه يا جماعه. بص حد عايز حتى الوان، هتاخده ده شبكه. تمام، بمكام؟ ده ب 200 جنيه برضه شبكه يا جماعه. اللي عايز ب 200 موجود، اللي عايز ب 500، اللي عايز ب 1000 كله موجود. يعني استاذ سمير بيراضي الكل بصراحه، ما بيمشيش. ايه الجمال ده؟
ايه الجمال ده؟ ده النهارده معانا ب 200، انا هقرب لكم بس تشوفوه. ده فخامه يا جماعه، النهارده هتاخدوه ب 200 جنيه، ما لحقناش نقول لكم سعره ب 200 جنيه. تمام، بصوا ابيض زي كده برده اهو ب 200 جنيه. كل ده النهارده ب 200 جنيه، رزق العرايس والله العظيم. كل ده على 200 جنيه. هاند ميد، عايز هاند ميد اللي هو ب 1000 جنيه اهو. بكام الهاند ميد؟ اهو ب 200 جنيه. استنى لي بقى، استنى، انت سايب لنا الحلويات للاخر؟ يعني اللي مش هيشوف الفيديو لاخره خسران. ده هاند ميد ب 200 جنيه وبس يا جماعه، ده عرض ما يتفوتش. انا عايزه بس اوريكم الشغل، بصوا مش حاجه يا شعبي، لا كل ده النهارده ب 200 جنيه بيع يا بلاش، والله يا بلاش. وشكرا على العرض ده، العنوان بالتفصيل هينزل لكم في نهايه الفيديو، هسيب لكم ارقام للتواصل طول عرض الفيديو على الشاشه. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان. احنا واقفين دلوقتي قدام اتليه حمو سمير يا جماعه، هقول لكم العنوان بالتفصيل لو جايين من على الدائري او اقرب محطه مترو. اللي هيجي من الاتجاه اللي انتوا شايفينه ده هيجي من محطه مترو عزبه النخله، هتركبوا مترو من اي مكان وتنزلوا محطه مترو عزبه النخله وتاخدوا ميكروباص من هناك لعربيات مؤسسه الزكاه وتقولوا نزلنا عند شارع الجمعيه. شارع الجمعيه في ظهري على طول، واتليه حمو سمير في وش شارع الجمعيه على طول زي ما انتوا شايفين كده. ده اتليه حمو سمير. وتقدروا كمان تيجوا من على الدائري، هتنزلوا نزله مؤسسه الزكاه وتسالوا تركبوا ميكروباص برده وتقولوا عايزين ننزل عند شارع الجمعيه بعد معرض الطيب للسيارات على طول، هينزلكوا قدام اتليه حمو سمير زي ما انتم شايفين. في ظهر ايه برده هديكوا علامات مميزه، في صيدليه كده صيدليه الدكتور احمد، وفي عاشور ده برده زي ما انتم شايفين، دي علامات مميزه زي ما انتم شايفين كده. وفي شركه النصر للتصنيع المعادن اللي انتم شايفينها دي هنا كده اللي انا كنت مزوماه لكم عليها، دي شارع الجمعيه في وش على طول اتليه حمو سمير اللي عملنا منه الجوله النهارده. وهتاخدوا بنفس اسعار الفيديو، تقدروا تيجوا بقى زي ما قلت لكم من على الدائري او من محطه مترو عزبه النخل، واللي يروح يقول تبع يوميات مكه عشان ياخد بنفس اسعار الفيديو. ما تبخلوش علينا بلايك وشير، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.